أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم. ما شاء الله. ولا يحزنك قولهم ما شاء الله. إن العزة لله جميعا هو السميع العليم. ما شاء الله ما شاء الله. إن العزة لله جميعا هو السميع العليم. صدق الله العظيم.